Jerry Madamin. Cafon. المحبة صنعك يا ربي في الكره زمان صنعت الناس نسيانهم نعمة يا ربي واخد كذب حس يقتل الاحساس امانة يو امانة يي المحبة شيخة للمالي قاعدة عقار كم يلي جي ليلى عموني et je suis députée Nidaa Tounes sur la région de l'Arianak. Je suis députée, je représente la circonscription de l'Ariana. والله سمعت في زي حق عايش بحريه حق ان شاء الله مره اخرى